أيها الأصدقاء، في عالم كرة القدم قليل هما اللاعبون اللي كيقدروا يفرضوا أسمائهم وسط الكبار، خصوصا إلا كانوا مدافعين. لكن واحد الاسم المغربي قلب المعادلة: أشرف حكيمي. اليوم غادي نجاوبكم على سؤال: علاش حكيمي خاصو يفوز بالكرة الذهبية؟ من أيام بروسيا دورتموند مرورا بالأنتر وصولا لباريس سان جيرمان، حكيمي ما عرفش كلمة هبوط المستوى. لاعب كيبقى ديما في القمة وكيواجه أقوى المهاجمين بلا خوف. مونديال قطر 2022 حكيمي كان أحد أبطال ملحمة المغرب التاريخية، وصول نصف النهائي، بانينكا أسطورية ضد إسبانيا، وحماس ما كيطفاش. كيجري كالرعد، كيهجم كصاروخ، وكيوقف أي مهاجم بحائط صلب. السرعة والقوة البدنية ديالو خلاته ظهير هجومي ودفاعي في نفس الوقت. أهداف، تمريرات حاسمة، مساهمات مباشرة في الانتصارات، كل هذا من لاعب مركزو مدافع، أرقام ما كيوصلوهاش حتى بعض المهاجمين. حكيمي ماشي غير نجم في الملعب، هو قدوة للشباب المغربي والعربي والإفريقي. كيبين العالم أن الحلم ممكن يتحقق مهما كان طريق صعيب. الكرة الذهبية خاصها تكون لمن يستحق واللي كيأثر في اللعبة وفي القلوب، وأشرف حكيمي اليوم هو أكثر من لاعب، هو أسطورة حية. فهل حان الوقت باش نكسروا القاعدة ونشوفوا مدافع مغربي يحمل الكرة الذهبية؟ حكيمي ماشي غير نجم في الملعب، هو قدوة للشباب المغربي والعربي والإفريقي. كيبين العالم أن الحلم ممكن يتحقق مهما كان الطريق صعيب. الكرة الذهبية خاصها تكون لمن يستحق واللي كيأثر في اللعبة وفي القلوب. وأشرف حكيمي اليوم هو أكثر من لاعب، هو أسطورة حية. فهل حان الوقت باش نكسروا القاعدة ونشوفوا مدافع مغربي يحمل الكرة الذهبية؟ أشرف حكيمي عنده بزاف ديال الأسباب اللي تخليه يكون مرشح قوي للكرة الذهبية، وحتى لو هي جائزة غالبا كيميلوا يعطيوها للمهاجمين، راه اللي داروا حكيمي في السنوات الأخيرة يستاهل يتكتب عليه كتاب. ثبات في المستوى العالي. من بداية مسيرته حكيمي ديما حاضر بمستوى عالمي، وكيلعب ضد أقوى المهاجمين في العالم وما كيديرش لهم الحساب. قليل اللي يقدر ينافسه في السرعة، وهاد الميزة كتخليه خاطر في الهجوم وحائط في الدفاع، وهذا كيخليه لاعب كامل ماشي غير ظهير عادي. أرقام هجومية مبهرة المدافع، أهداف وتمريرات حاسمة كتيرة، وحتى في المباريات كبيرة كيبان، وهذا أمر نادر بالنسبة لمدافع عالمي. بالمختصر، الكرة الذهبية غالبا كتكون المهاجمين اللي كيجيبوا الأهداف، لكن لو كانت الجائزة على الأثر في الفريق، القوة الذهنية والتمييز على المستوى العالمي، حكيمي يستحق يكون من الأوائل.